احنا يا ماما مش محرمينها، بس في بعض البنات اتجبروا عليها، فهم الاجبار قلت لك ما بيحبش كده. احنا ما بنحبش الاجبار، احنا واحده واحده وبالراحه هتلاقينا معاكي. انما انت تجبرينا ولا امشوا وانتوا تمشوا لوحدكم والجو ده احنا مش بنحبه. ماشي. بس طب منا بقى وبعدين ناس يعني بتقول ان هما بيتكسفوا يمسكوها. هتتكسفوا من ايه؟ ما ده بتاع ربنا. لو مش بتاع ربنا هنقول ماشي، لكن ده بتاع ربنا. هو احنا مش بنتكسف منها، احنا بس بنحس ان احنا شبه العواجيز، يعني هو شبه العواجيز واحنا ماسكينها، لكن احنا مش بنتكسف خلينا بقى ترد بقى، ردي. عواجيز ازاي يا حبيبتي؟ يعني العواجيز يعني ده بتاع ربنا، لكن احنا شكلك انت عجوز يعني وانت ماسكه العصايه. هو العجوز ده مش باين ان هو مثلا عنده 70 سنه 80 سنه، احنا لكن انت غيرهم. شابه زي الورد يا حبيبتي. احنا غيرهم. ايوه. بس احنا مش بنحبها برضو، احنا في حاجه كده من جوانا عشان احنا اتجبرنا لا عليها. يبقى انت قصدك يا رؤية بتحسسك بالعجز بالعجز. مش بالعواجز. ماشي، هل اوكي، انت حاسه الاتنين. الاحساس خلاص؟ هل انت حاسه الاحساس ده يا منى؟ بتحسي بده؟ بس فعلا كل وجهه نظر كل